ونعوذ بالله من شر انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى وعلى اله وصحبه اجمعين وبارك وسلم ابدا لا سيما على عبد الصحابه بالتاكيد امير المؤمنين ابي بكر الصديق رضي الله عنه وعلى عبد الله صحابه امير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعلى جامع القران امير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه وعلى اسد الله غالب امير المؤمنين علي بن ابي طالب رحمه الله تعالى رحمه الكريم وعلى كريم الشباب وعلى جنتها سيدنا حسن وعبد الله الحسين وعلى كريم الصاف وعلى ذات الخرم بها صلى الله عليه وسلم وعلى متعلم الاذان فينا ما الحمد لله وعبد الفجر العباس ولا تجعل من عباد الله رحمكم الله ان الله يامركم بالعدل والاحسان وتعالوا ذي القربى وجنى للفساد والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وعلى ذكر الله تعالى وعلى وجل وسلم وسلم محمد اكبر